الشارع هو اللي ترفق لنا. ارجع الحاجة شوية، ارجع. السلام عليكم. كما كتشوفوا هنايا، هنا كريان زيدان. الماء كثير تبارك الله، هذا الماء ديال الشتا. وهادشي هذا راه خص المسؤولين يديروا اعاده النظر في هاد القوادس اللي داروا، لان هذا الماء ديال القادوس اللي كيدخل علينا هنايا، غير الماء ديال القوادس، ما كانش هادشي هذا. وفاش داروا واحد، ولاو عاودوا واحد القوادس، ولاو ديك القوادس كيعطيونا هاد الماء هذا ديال القوادس الاخرين، يعني شي زاد في شي وتم. اجي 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 ولدي، اجي هز هادي، هز هذيك الكراطه ولدي، هز هادي. هادشي هذا راه كثير كما كتشوفوا الاخوان، الله يرحم الوالدين، راه هادشي هذا راه كثير بزاف. هادشي راه خصو اعاده النظر في هادشي هذا. ها انتم كتشوفوا راه الواد هذا راه مابقاش هذه حمله. اذا كيف ما كتشوفوا من بعد امطار ديال الخير والبركات، هانتوما تخنقوا les égouts في الشارع ديال محمد بن عبد الله المؤدي القطب ديال الضحى، المؤدي للتجزئه ديال الضحى. donc تخنقات المنازل، غرقات، ها هو المدخل على الديور، les caves كلهم عمرو، les caves كلهم عمرو. كيف ما كتشوفوا هنايا راه مخنوق على هذا المستوى. كنتصلوا ب la RADEEM، ما كاينش، ما كيجاوبوش في les numéros اللي دايرين في les factures، فما كاينش، ما كاينش، ما كاين لا جواب. صافي دابا تقريبا واحد نص ساعة وحنا كنتصلوا، هي مخنوقه، محتاجين ارض. يا صاحبي راه غارقه، راه غارقه، سير من هنا. فكيف ما كتشوفوا، واش شريف، واش كرهنا لك، كرهنا لك الدوز، راه الناس غارقين، رجع للور ودوز من هنا. فكيف ما كتشوفوا الحل، ها كيف كتشوفوا الدار غرقات، الدار غرقات. ها انتم كتشوفوا، شوفوا المستوى ديال الماء فين واصل. الدار غرقات، les caves عمرو، les regards مسدودين. كنتصلوا ب la RADEEM، ما كايناش la RADEEM. خصنا علال القادوس، نستنجد بعلال القادوس، هادشي اللي بقى. هذه بلاد ديال علال القادوس، ماشي بلاد، ماشي بدولة اللي فيها يعني l'infrastructure، فيها بنيات. كنتصلوا ب la RADEEM، ما كيجاوبوش. ما عرفتش انايا هاد البلاد هادي كي غادا، علاش كنخلصوا؟ انا بعدا بغيت نعرف علاش كنأديو، علاش كنخلصوا la RADEEM. الشباب ديال الحي ها هما كيتدخلوا، بيحاولوا يطلقوا les égouts. كيف ما شرت، جرى الاتصال ب la RADEEM، ما كاينش جواب باش يجيبوا ال camion pompe. المنزل غرق، des caves هنا في الشارع حتى هما غرقوا. شو الماء فين وصل، الماء طلع حتى لهنايا. La cave عندي انا غرق ليه، راه عندنا la cave عندي في الدار انا غرق، انا la cave عمرات خرج من ال regard عندنا. كيف ما كتشوفوا الخدمة ديال هاد البلاد، ديال هاد الارض السعيده، ما عرفناش علاش كنأديو الثمن ديال le coût d'entretien في les factures، الاداء ديال فاتورات الصيانة في les factures، ما عرفتش انا علاش. كنديوها صدقه في سبيل الله وصافي، هادشي اللي كاين. الدار غرقات كامله، مسكين الناس غرقوا كاملين، اضطرينا نسدوا الطريق. بق بق نحن نغرق غرق في اللوك لوك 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 كتو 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 وبق بق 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 نحن نغرق غرق غرق في اللوك لوك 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 كتو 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 اللوك لوك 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 كتو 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 وبق بق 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 نحن نغرق غرق غرق في اللوك لوك لوك. شو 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 طرطق هذا. فيضانات. يا ودي يا لوزين، يا ودي يا لوزين نعرفوك. المجلس الجماعي. يا ودي يا لوزين ويا البلدية، الله يرضي عليكم، الله يخليكم لينا، تبقاو تديو لنا رزقنا ديما. ديما. حتى شي نهار تجيو تلقاونا في القوادس لداخل. شو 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 الناطق. سيروا على البوسطه. النافورات ديال واد الحار. النافورات ديال واد الحار خدامين ينعلبوا الزرد. سير والله يخليك لينا ودا ورئيس الجماعة. شكون المسؤول؟ شكون؟ الله يخليك لينا رئيس الجماعة، سير الله يحفظك وينجيك، وسير الله ينصرك وحنا غرقنا. يا رب. ها